السلام عليكم. اولا كنبغي نعتذر منكم لانني ما بوستيتش تقريبا هذه غادي شي سيمانه. ديجا كانوا عاطينا عطله، يعني الانسان يرتاح وفي نفس الوقت البيسي تا هو خدا عطله بلا ما يتشاور. ديجا طاح اون بان، صوبناه الحمد لله وحنا رجعنا دابا للخدمه. اول حاجه نرجع ليها وهي الطلب ديال واحد الطالب منكم جزاه الله خيرا، قال لي عافاك الا كان ممكن تفرق لينا ما بين لي في فوتو الكتريك وما بين لي في كومبتون، وداكشي اللي غادي نديرو في هذا الفيديو ان شاء الله. غنحاول ما امكن يعني تتبعوا معايا لو ماكسيموم بوسيبل باش لي في فوتو الكتريك ولا لي في كومبتون يجيكم ساهل. ديجا غادي نعطي دي ريلاسيون، انا متاكد ان الاغلبيه فيكم كيهمهم لي ريلاسيون باش يخدموا ليكزامان، ولكن من الاحسن ان ليسبري ديال لا ريشيرش يكون عندكم من البدايه وتتبعوا معايا في لو كور احسن. ولا كيسيون راه يجيكم ساهلين سوا ديال ليكزامان سوا ديال نامبورط كيل اكزارسيس. بيان، دونك شنو هما لي بوين كلي ديال لي في فوتو الكتريك؟ اول حاجه نعطيو اون ديفينيسيون. ليفي فوتو الكتريك هو سيدي ملي كتسلط الضوء على اون بلاك ميتاليك كتكونستاتي بلي عندك ان كورون الكتريك. بمعنى ملي كتسلط الضوء كيتحركوا دي زيليكترون في اون بلاك ميتاليك كيلكونك. المشكل هو خاصنا نعرفوا لي كوز علاش كيتحركوا لي زيليكترون بالضبط ملي كنسلط الضوء. ولا السؤال اللي خاصو يتطرح، واش اي ضوء سلطتو على اي بلاك كيف ما بغات تكون غادي سيركولي ليا ان كورون الكتريك؟ دونك كنحاولوا نجاوبوا على هاد لي كيسيون théoriquement et expérimentalement. Bien, donc à partir du modèle ondulatoire de la lumière, ملي كنقولوا le modèle ondulatoire de la lumière كنقصدوا بها les équations de Maxwell. بمعنى l'onde lumineuse c'est une onde électromagnétique. بمعنى بشكل ادق ان عندها لي كاركتيرستيك ديال اون اوند بحال لي فاك ديال الماء. قد ما كانت لومبليتود ديال لوند كبيره قد ما كتكون انرجيتيك. يعني الا جات الموجه ديال الماء فيها نص متر وقاست شي واحد ربما تكحزو، ولكن الا جات وحده ديال 3 متر ماشي غادي تكحزو، غترجعوا لدارهم كاع. دونك بلو ميم برينسيپ كانوا كيعتقدوا باللي لوند لومينوز خاصها نورمالمون تخدم هكا. يعني الا كبرت لانتونسيتي لومينوز خاصها تكبر ليا الانرجي سينيتيك ديال لي فوتو الكترون. ملي كنقول فوتو الكترون هما دوك لي زيليكترون اللي كيخرجوا من لا بلاك ميتاليك. و الا كبرت في لا فريكونس خاص تكبر ليا لانتونسيتي ميجوري. نورمالمون سي لوجيك، الا كبرتي لا فريكونس خاص يكبر لك لانتونسيتي ديال لو كورون. يعني شنو هو الكورون الكتريك؟ باي ذا واي هو العدد ديال لي زيليكترون باغ اونيتي دو طون. كلكم كترمزوا ل اي، l'intensité كتساوي دي q على دي t، يعني le nombre de charges parcouru par unité de temps. ولكن contrairement à ces hypothèses, l'expérience montra que l'augmentation de la fréquence de la lumière augmentait l'énergie cinétique des photoélectrons. العكس، دابا l'énergie cinétique عندها علاقة بلا fréquence و l'intensité عندها علاقة بالintensité ديال le courant. بمعنى l'intensité électrique كتكبر، لو كورون الكتريك كيكبر قد ما كانت لانتونسيتي ديال لوند لومينوز. قد ما زدتي في الشده ديال الاشعاع ديال الضوء اللي كتسلط على لا بلاك ميتاليك كيتزاد عندك لو كورون الكتريك. وهذا من بعد غادي تفهموا ساهل علاش، لان العدد ديال لي فوتون كيتزاد اوتوماتيكمون، العدد ديال لي زيليكترون غادي يتزاد حتى هو. بيان، ليدا تقدر تجينا ساهله علاش؟ لانهم قراوها لينا، ولكن شحال هادي راه ما كانش لاسبي كوربوسكولير ديال لا لوميير. ما كناش كنعتقدوا بلي لا لوميير سي اون كوربوسكول، سي اون بارتيكول. دونك في هاد الحاله اينشتاين بوستولا que la lumière se comporte comme un flux de particules appelés photons, des grains d'énergie، واحد الحبيبات صغيره ديال الانرجي اللي عطاهم لينيرجي تيغال اش نو. يعني لا كونستانت دو بلانك اللي ديجا بلانك هو اللي بوستولا على ان الانرجي يعني elle se met d'une façon discrète وعطاها أصغر قيمة اللي هي h nu، و nu هي لا فريكونس ديال لا لوميير اللي كنسلطو على لا بلاك ميتاليك. بطبيعة الحال من بعض الأسئلة اللي طرحنا قبيله هو واش أي بلاك ميتاليك سلطتي عليها أي ضوء تقدر تلقى لي في فوتو الكتريك؟ لا كيسيون سي نو. علاش؟ حيت عنده علاقة بلي كاركتيرستيك. مثلا اون اوند تسلطتيها على لا بلاك ديال الكويفر ماشي بحال نفس لوند تسلطها على بلاك ديال الزنك ولا بلاك ديال مثلا ديال الكالسيوم ولا مهم. دونك الا بدلتي الماتيريال ديالك كيتبدلوا مع لي كاركتيرستيك. باغمي لي كاركتيرستيك اللي مهمين وهو لو ترافاي دو سورتي ولا كتسميوه لو ترافاي داكستراكسيون. كاين اللي كيسميه دبل في، كاين اللي كيسميه غران بسي. هذا باغ ديفينيسيون هو لا فالور مينيمال ديال الانرجي نيسيسير على لا فوتو ايميسيون ديال الالكترون. بمعنى شحال هي الانرجي نيسيسير اللي خاصك تعطي لوند لومينوز باش طير الكترون من ديك لا بلاك ميتاليك ولا ديبلاسيه. متفقين؟ بيان. لو دوزيام هو لينيرجي ديال لو فوتون انسيدون. دابا نخليو عندنا الكويفر
ونبدلوا لا لونغور دوند، ما نبدلوش الماتيريو، نبدلوا لا لونغور دوند. في هذه الحاله كنلقاو وحده كدير لك لافي فوتوالكتريك وحده لا. الوغ شكون اللي كيكاركتيريزيها باردون؟ سي لينيرجي انسيدونت. دونك لينيرجي انسيدونت ديال يعني لونسومبل كامل ولا ديال لو سيستيم هو لينيرجي ديال لو فوتون انسيدون اللي هي لينيرجي ديال الالكترون و لينيرجي سينيتيك ماكسيمال بلس لو ترافاي ديكستراكسيون. بمعنى لينيرجي ديال الالكترون اللي متيتي في ديك لا بلاك راه لينيرجي سينيتيك بلس لينيرجي ديال لو ترافاي ديكستراكسيون. ملي كنصيفطوا له ان فوتون اللي عنده هاد لي دو اش كيدير؟ كيعطي لو فوتون اون انرجي سينيتيك، تيقول له هاك تقدر دوز بحالك من هنا. واش كيدير؟ لينيرجي ديال الاكستراكسيون كياخذها شكون؟ بيان سور كياخذها لو فوتون، ولا هي الثمن اللي كيأدي لو فوتون باش يقلع ان الكترون. بيان دونك غندوز دابا نعطيكم الريزومي ديال كاع لي ريلاسيون اللي كاينين، ومن بعد نرجع لواحد لوبسيرفاسيون اكسبيريمونطال. ديك الساعه نمشيو لي زيكزارسيس. دونك اول حاجه نبداو بها هي لا ريلاسيون دو بلانك ولا دو بلانك كيسميو. دونك E est égal à H nu، هذه الانرجي ديال ان فوتون، ولا كاين اللي كيدير لا بوتيت ان H nu، يعني n ان مولتيبل. الا كان عندك بزاف ديال لي زيليكترون ديال لي فوتون باردون، و H دونك نو هي لا فريكونس، ولا فريكونس سي سي سور لامدا، وكنعرفوا بلي نو كتساوي 1 سور تي، يعني لانفيرس ديال لا بيريود هي لا فريكونس. بامكاني نكتبها هذه كوميطون هذه. علاش قلت هادشي؟ حيت بارفوا كيعطيكم لا لونغور دوند، بارفوا كيعطيكم لا فريكونس. هادو دو كاركتيرستيك اللي نقدر انا نامبوزيهم على لو سيستيم ديالي باش نحسب الانرجي ديالو. دونك هاد لا ريلاسيون سي لا ريلاسيون دو بلانك، سي تري امبورطونط. هادي راه هي كي كنقولوا بالدارجه النقعه. هاد العلاقات هادو هما العلاقات ديال لي في فوتوالكتريك اللي ما غتلقاوش فوق منه، هما اللي كاينين. وهادشي كامل اللي غنهضر عليه ديجا هو اللي كاين، يعني ما تزيدوا ما تنقصوا. لانني عارف حتى انا كنت كنقلب في الانترنت على لي كوريجي لي زيكزارسيس لي ريزومي، انا متاكد وانا كنقولها لكم على ضمانتي ان هاد لي ريلاسيون هما لي ريلاسيون ديال لي فوتو الكتريك. دون مانيير جينيرال لا ريلاسيون ديال بلانكشتاين اللي بوستولاها واللي هضرنا عليها قبيله هي ان لينيرجي انسيدونت سي لينيرجي ديال ليميسيون ديال الالكترون بلس لينيرجي سينيتيك ديال الالكترون. هادي راه هي داك لو ترافاي ديكستراكسيون، انا نجيلو من بعد. دونك هادي هي لا ريلاسيون اللي غتخدموا بها في لي في فوتو الكتريك، غتلقاوها سو 3 فيرسيون. لا بروميير فيرسيون E نعوضها ب H nu، ديال ليميسيون نعوضها ب H nu 0، وهاد nu 0 كنسميوها لا فريكونس سوية. بمعنى هي لا فريكونس اللي الا فتيها عندك لي في فوتو الكتريك، وإلا صغرتي منها ما عندكش لي في فوتو الكتريك. بلس ان دومي ان في كاري اللي كلكم كتعرفوها هي كينيتيك انرجي. دونك H nu كتساوي W0 اللي هو البوتونسييل ولا لو ترافاي باردون ديكستراكسيون، كنسميو W على work، بلس هنا راه كنديرو لا نورم ولا لا فالور ابسولو ديال او، حيت لا شارج تقدر تكون بوزيتيف تقدر تكون نيجاتيف، ولكن هنا كناخذوا لا فالور ابسولو فوا او 0. شنو هو او 0؟ هو لو ترافاي او 0 هو لو بوتونسييل داغي. ملي كنهضر على لو بوتونسييل داغي انا دايوغ انا نكسبليكيو علاش، حيت ملي كنبغي نكوليكتي لي زيليكترون، واخا كيكون عندي لي في فوتو الكتريك وبغيت نحبس لي في فوتو الكتريك ما يوقعش في لا بلاك ميتاليك ديالي، اش كندير؟ كنامبوزي عليه واحد الكونتر بوتونسييل اللي كنسميوه لو بوتونسييل داغي. باغ ديفينيسيون هو لو بوتونسييل اللي كيحبس ليا من لي في فوتو الكتريك، لي زيليكترون ما كيتكوليكتاوش. دبليو 0 قلنا هي اش سي سور لامدا 0. علاش؟ حيت عارفين حنا نو هي سي سور لامدا، الا كانت نو 0 نسميها سي سور لامدا 0 اللي هي لا لونغور دوند سوي. اهم حاجه في هادشي كامل وهي لا كونديسيون ديال ليفي فوتو الكتريك. دونك لا كونديسيون ديال ليفي فوتو الكتريك غيكون عندك الا كانت لينيرجي انسيدونت ديال لو فوتون كبر من لو ترافاي ديكستراكسيون. هذا امبليك ان لا فريكونس ديال لوند اللي داخله خاصها تكون كبر من اون فريكونس سوي، ولا لونغور دوند خاصها تكون صغر من لونغور سوي. علاش؟ بويسكو هذا اي انفيرسمون بروبورسيونيل لا لونغور دوند. كنا كنعرفوا نو كتساوي سي سور لامدا، الا صغرت لامدا كتكبر نو، ولا كبرت لامدا كتصغر نو. مزيان. دونك ندوزو دابا واحد لوبسيرفاسيون باش نحسو شويه بلو كونسيبت فيزيك. الوغ لو ديسبوزيتيف اللي عندنا هنايا هو عندي اون بلاك ميتاليك. هنا اختارينا لو ميتال هو لو صوديوم. غناخد الكويفر باش هكذا يبان لكم لا كولور. دونك هكذا تبان لكم لا كولور ديال الكويفر. دونك الا خديت لو كويفر وبغيت نسلط عليه الضوء، متفقين؟ دونك شنو هما لي زوبسيرفاسيون اللي عندي اكسبيريمونطالمون؟ اش كنلاحظ؟ هذا هو لو كورون الكتريك، يعني بحال عندي انا ان امبيرمتر.
دونك هنا لانتونسيتي انا مازال ما شعلش الضوء، غنختار اون لونغور دوند مثلا غوج، مثلا 600 نانومتر. متفقين؟ مثلا نورمالمون الا ضويت هذا شنو غادي يطرا؟ نضوي هنا عندي لو نومبر دو فوتون، انا ناخذ لانتونسيتي صافي، انا خدينا لانتونسيتي بدلا من العدد ديال الفوتونات. غادي نزيد في لانتونسيتي، يعني كنزيد في الشده ديال الضوء. كنلاحظ بلي لو كورون الكتريك ما كيتزادش، واخا نزيدها حتى للنص لو كورون الكتريك غيست نول، واخا حتى نزيدها 100% نول. شنو هي ليكسبليكاسيون اللي قلنا قبيله على ان ليفي فوتو الكتريك ما يمكن له يكون الا الا كانت هاد لامدا صغر من لامدا سي. هادشي اللي قلنا قبيله، بمعنى كاين واحد لامدا اللي خاصك تكون دائما صغر منها، الا مشيتي حتى في التامي كيكونش عندك ليفي فوتو الكتريك. دونك هنا لا لونغور دوند انا غنبدل لا لونغور دوند، ملي غادي نصغرها غنكبر لا فريكونس اي كومبري، حيت قلنا قبيله راهم متعاكسين. دونك ملي كنكبر في لا فريكونس يعني كنصغر في لا لونغور دوند، اللون شنو كيطرالو كيتبدل، ولكن مازال ما عنديش ليفي فوتو الكتريك، مازال ما عنديش. دونك نزيد واحد شويه، نزيد اش كنلاحظ بلي لو نومبر ديال لي زيليكترون ولا اول الكترون غيولي عندي، ها هو عندي ديجا لو فيولي ياك ومازال ما عندي والو، ولكن اون فوا نديباسي واحد لا لونغور دوند كيولي عندي ليفي فوتو الكتريك، يعني كتولي عندي لاكستراكسيون ديال لي زيليكترون. فوالا مزيان. دونك هاد لي زيليكترون شنو عندهم اون سيغتان فيتاس، كنقولوا فيتاس عندهم اون سيغتان انرجي سينيتيك، وها لو كورون الكتريك بلانتونسيتي ديالو كاين هنايا. متفقين؟ مزيان. دابا لاحظوا معايا غادي نصغر لانتونسيتي دابا صافي. الا صغرت لانتونسيتي اش كنلاحظ باللي العدد ديال لي زيليكترون نورمالمون واش غيطرالو كينقص. لاحظتوا؟ واحد جوج بقات تسنى الى اخره. دونك ماشي بحال لو نومبر د قبيله، وهذا ايفيدون. علاش؟ حيت لو نومبر ديال لي فوتون اللي داخل راه بروبورسيونيل لو نومبر ديال لي زيليكترون ايمي. مزيان بيان. دونك هنايا غنحافظوا على لي ميم كونديسيون. شوف شنو غادي ندير، نحاول مثلا نخليها 237 نانومتر، هذه هي لا لونغور دوند سوي قلنا، ونبدل لو ميتال ديالي. الا درت زنك دونك غنشوف ديجا عندي ليفي فوتو الكتريك، الا صغرت واش عندي؟ غيبقى عندي ليفي فوتو الكتريك. دونك ها هو لو نومبر ديال لي زيليكترون غيكون ضعيف. علاش نورمالمون في نظركم؟ لان لو طرافاي ديكستراكسيون ديال لو ميتال ديال زنك اقل من لو طرافاي ديكستراكسيون ديال النحاس اللي قلنا. متفقين؟ دونك كل حاجه عندها اون كاركتيرستيك ديالها. بيان ايفيدون باش نفهموا واحد القضيه، الا كبرت لانتونسيتي اش غادي يطرى لو نومبر؟ غادي يكبر، ولكن شوف الانرجي سينيتيك ديالهم ضعيفه. راه نمشيو للولترا فيولي، الا مشينا للولترا فيولي شوف لا فيتاس ديالهم كي غتولي كتزاد، يعني الانرجي سينيتيك كتزاد بلا فريكونس، ولو نومبر ديال لي زيليكترون اللي هو لو كورون الكتريك كيتزاد بلا انتونسيتي. بيان. دونك هذا بريفمون هو ليفي فوتو الكتريك. ندوزو دابا لي زيكزارسيس. دونك انا متاكد ان البعض منكم كيمشي يرتاح لانه يقلب على كيستيون ريبونس كيستيون ريبونس كيستيون ريبونس. لا، انا في هذه الحاله غادي نحاول نعطي غير لا ريبونس ونخلي لا كيستيون مفتوحه نديرو ان ديسكوسيون اورال هكا باش تفهموا مزيان. متفقين؟ دونك الا عطاوك مثلا ديفينير كيسكو سي ليفي فوتو الكتريك، دونك قلنا سي ليميسيون دان الكترون دان ميتال lorsqu'il est éclairé par une lumière convenable. ونسولينيو مزيان على هاد convenable. علاش قلنا convenable؟ حيت كل لوميير عندها اون كاركتيرستيك، عندها اون لونغور دوند، عندها اون فريكونس. بيان. دونك شنو هي لا فريكونس سي؟ عاد هضرنا عليها قبيله، وهي لا فريكونس اللي الا فتيها باش تتكون عندك ليفي فوتو الكتريك. الا كنتي قل منها ما يمكنش يكون عندك ليفي فوتو الكتريك. دونك سي لا فريكونس مينيمال que doit posséder un photoincident pour extraire un électron d'un métal. électron d'un métal بعض الاساتذه ديالكم كي ريزوميوها في لو مو ديال فوتو الكترون. نقولوا فوتو الكترون هو الالكترون اللي كيخرج من الميتال بليفي فوتو الكتريك. l'énergie d'extraction ولا لو travail d'extraction هو l'énergie minimale que doit posséder un photoincident pour qu'il y ait effet photoélectrique. مزيان. هاد لا دوزيام كيسيون با لا بين باش نديروها، سي اون كيسيون هيستوريك. ندوزو لا تروازيام كيسيون. مثلا نعطاوكم لو طرافاي ديكستراكسيون ديال البلاك ديال الصوديوم هو 2.18 الكترون فولت.
على سبيل المثال وقال لك اودي شوف حسب لي لينيرجي ديال واحد لوند لومينوز اللي لا لونغور دوند ديالها هي 0.662 ميكرو متر. الوغ غنستعملوا العلاقه الاولى. انا شوف غنحاول نمشي معكم بهادو و او ميم طون بهادو. هاد دبليو هنا راه هي هاد او ديالي متفقين، دونك راه ما كاينش فرق بيناتهم. اش غاما وهاد غاما هي نو ديالي هي لا فريكونس. لا بريفيسيون تقدر تبدل ولكن لو كونسيبت فيزيك يبقى معلوم هو. دونك عطاونا لامدا، فين مخبيه لامدا؟ مخبيه في او كتساوي اش نو كتساوي اش سي سور لامدا. ما نمشيش نديرها اش سور تي ولكن خصني نمشي ندير اش سي سور لامدا. اش لا كونستانت دو بلانك هي 6,62 10 puissance moins 34. 3 10 puissance 8 حولت هاد لا فيتيس ديال اللوميير عطيتها ليهم بالمتر par seconde bien sûr. وهاد 0,662 اللي 10 puissance moins 6 اللي هي هادي من الميكرومتر حولتها للمتر يعني ضربتها في 10 puissance moins 6 عطاتني 3 10 puissance moins 20 جول يعني 0,3 10 puissance moins 19 جول. ملاحظة هادي بالالكترون فولت وهادي بالجول، ما يمكنش لكم ديروا اون كونستاتاسيون. دونك شنو خاصك دير؟ خاصك يا اما تحول هادي للجول يا اما تحول هادي للالكترون فولت. الا بغيتي تحول هادي للجول كتضربها في 1,6 بويسونس موان 19. بغيتي تحول هادي للالكترون فولت كتقسمها على 1,6 10 بويسونس موان 19 الكترون فولت. دونك الا عطاوك دابا غادياسيون لومينوز لا فريكونس ديالها، دونك هنا ما عطاوكش لا لونغور دوند عطاوك لا فريكونس. اش كتعرف؟ كتعرف بلي دبليو كتساوي اش فوا لا فريكونس اش نو. دونك نو في هذه الحاله هي 5 10 بويسونس 14 هرتز. شنو كتعني 10 بويسونس 14 بلو سونس فيزيك؟ هي 10 أس 14 الاوسيلاسيون بار سكوند. يعني لوند اللي كي جايه كتفيبري بشحال من فيبراسيون في سكوند 10 بويسونس 14. الا عرفتو تقراو داك الرقم راه هو العدد ديال لي زوسيلاسيون بار سكوند. هنا غادي نعوضو ساهل 6 اللي هي لا كونستانت دو بلانك وكنضربوها في لا فالور ديال لا فريكونس تعطيني 3,31 10 puissance moins 19. باش نخليو لو ميم اوردر هنايا باش نعطيو اون كومباريزون. دونك هنا لا فريكونس كبيره واحد شويه دونك لانرجي ديال لوند غادي تكون كبيره. دابا الا عطاوها ليا اون فونكسيون د لا بيريود نستعمل اش سور تي. داكشي اللي قلت قبيله في لي ريلاسيون ديالي متفقين. دونك W0 اللي هو لو ترافاي ديكستراكسيون كيساوي 2,18 10 puissance الكترون فولت باردون. الا حولتها للجول راه هي نضربها في 1,6 10 بويسونس موان 19. ملي كتبغي تحول من الالكترون فولت للجول شحال عطاتك؟ 3.488. متفقين. دونك اش كنكونستاتي هنايا بلي لوند لا لونغور دوند ديالها كبيره شويه بارابور لهادي، وهادي سي اون فريكونس لي تري امبورطونط ماشي حتى لديك الدرجه مهم. وهادي لا بيريود سي 10 بويسونس موان 15. دونك لينيرجي اوتوماتيكمون خاصها تكون كبيره. بيان. دونك الا جاو سولوكم مثلا على لا كونديسيون ديال ليفي فوتوالكتريك، شنو قلنا قبيله؟ خاص تكون او ديال لانس انسيدونت تكون كبر من لو ترافاي داكستراكسيون. هنا سماوها دبليو، ديك اللي سميت انا او سماوها هما دبليو كبر من دبليو زيرو. دونك 5.09 اللي هي هادي كبيره بزاف من 3.488. دونك في هذه الحاله يقدر يكون عندي ليفي فوتو الكتريك. علاش؟ لانني كومباريتها مع لو ترافاي داكستراكسيون ديال لا بلاك ديال الصوديوم. هادي مني حولناها للجول عطاتنا هادي. دونك الا درت كومباريزون بين هادي وهادي، هادي كبر من هادي، دونك ليفي فوتو الكتريك اورا ليو. متفقين. دونك لا رادياسيون ديال لا بيريود 1,3 10 puissance moins 15 secondes خاصها تكون فيها اون ايميسيون ديال لي زيليكترون. علاش؟ لان سا ريست توجور كبر من 3.488 اللي هي هادي ديجا. متفقين. بيان. مثلا جاو بغاو يسولوك قال لك اودي شوف حسب لينا حتى انت الفيتاس ديال لي زيليكترون ايمي دو لا بلاك. اش كتعرف علاقه وحده، كتعرف او كتساوي لينيرجي سينيتيك بلس دبليو زيرو. ياك ها هي دبليو كتساوي دبليو زيرو بلس او سي. لا فيرسيون ديالنا هي هادي ها هي اش نو كتساوي دبليو زيرو بلس 1 demi m v carré. دونك اش نو كتساوي اش نو زيرو بلس 1 demi m v carré. وانا خاصني نجبد هادي ديجا، هادي عندي كلها، هادي عندي كلها سوفي باش نحسب هادي. لا ماس ديال الالكترون راه
عندي دونك هنايا ندير اون سامبل ابليكاسيون نوميريك. دونك او سي يعني دبليو هادي او سي كتساوي 1 دومي 1 في كاري، بامكاني نعوض ونجبد بلي في كاري كتساوي لا في كتساوي لا راسين ديال 2 او سي سور ام. او سي بامكاني نحسبها، ولكن عندي واحد لا كونديسيون هنا خاصكم تردوا لها البال، وهو خاصني دائما نحول. متفقين؟ لان لا فيتيس كتعطى بالمتر بار سكوند. الا كانت عندك شي حاجه بالالكترون فولت ما خاصهاش تبقى، خاصك تحولها للجول. متفقين؟ دونك كل شيء خاصو يتحول للجول. ونحسب راه ساهل وما صعيبش. متفقين؟ انا خليت لي كاستيون زعما مفتوحين. دابا الا قال لك حسب لي لا طونسيون qu'il faut appliquer entre le métal émissif et l'anode pour annuler يعني l'effet photoélectrique ولا لو كورون photoélectrique، وهي لا طونسيون داغي ولا لو بوتونسيال داغي اللي هضرت عليه قبيله. شنو قلنا بلي لو بوتونسيال داغي هاد او زيرو ما هو الا لا فالور ابسولو ديال او فوا او زيرو. متفقين؟ وشحال كيساوي هذا؟ كيساوي لينيرجي سينيتيك اكزاكتومون. شوف الا درنا اون كومباريزون غنلقاو بلي هذا لو تيرم كيساوي هذا لو تيرم هذا كيساوي هذا. دونك الا جيت درتها هنايا موان او زيرو كتساوي او سور لا نورم ديال او. هنا نقدر ندير ان موان. علاش في نظركم؟ حيت قلنا لي خاصني نعطي، يعني خاصني نابليكي. شوف ابليكي اونتر لو ميتال ايميسيف اي لانود، وما هضرش على الكاثود، هضرلك على لانود. يعني لو بوتونسيال خاصو يكون نيجاتيف لانود، داكشي علاش خاصني ندير لو سيني موان. دونك هنايا غادي نعوض هاد ليكسبرسيون اللي خرجت لي ديال لينيرجي سينيتيك اللي الفوق نعوض بها هنا. ها هي سي 1.6 10 بويسونس موان 19 ونقسمها على لا شارج ديال ان الكترون اللي هو موان 1.6 10 بويسونس موان 19 كولوم، غتعطيني تقريبا موان 1 فولت. متفقين؟ دونك موان 1 فولت. بيان. دونك سالينا من ليفي فوتوالكتريك. ديجا بين لنا اينشتاين باللي لاسبي كوربوسكولار ديال لوميير اكزيست، وشفنا كاع لي ريلاسيون ديالو. متفقين؟ مازال ما درت حتى شي اكزرسيس دو كونترول، لانني جو بريفير ندير لي زيكزرسيس دو كونترول يكونوا انديبوندون كل وحده في فيديو. ولكن هاد الفيديو راه سون دي زيكزرسيس دابليكاسيون ديال لو كور، يعني خاصكم تفهموا لو كور باش ندوزو لو كونترول ان شاء الله، اللي نحاول نتريتي فيه لي كاسيون. الا كانوا فيه لي كاسيون دو كور بحال هكا نهبطوا عليه، نهبطوا على لي بوستولا ديال الميكانيك كونتيك ولا حدا الفورماليزم ولا على شي حاجه اللي بغيتو. متفقين؟ دونك حاولوا تكتبوا لي في لي كومونتير دائما داكشي اللي باغيين. هادشي راه طلب ديال الطلبه بطبيعه الحال اللي كندير فيه دابا. متفقين؟ بيان. شنو هو لي في كونطون؟ ملي كتصيفط ان فيسو ديال لي غايون زيكس، كنقولوا لي غايون زيكس هما دي فوتون انرجيتيك. دونك دي غايون زيكس دور دو غايون غاما دو فريكونس نو. دونك هاد غاما هما لي فوتون de fréquence nu ou la longueur d'onde ديالهم lambda اللي هي سي سور نو كيف قلنا قبيله sur une cible très mince. شنو كنلاحظوا؟ on observe les rayons diffusés. donc la direction ديالهم مش كيطرى لهم une certaine diffusion. انا نوريكم هاد لا فيغور اللي رسمت. عندي ان فوتون اللي غنحاول نرمز ليه بلا كولور جون. هاد لو فوتون عنده une énergie E1 وعنده une quantité de mouvement P1. غيقول لي شي واحد لو فوتون ما عندوش une masse، bien évident، ولكن عنده اون كونتيتي دو موفمون. هذا هو العجيب في الامر، هو اللي استدعى اينشتاين اصلا يجبد لنا ديك لا ريلاسيون اللي كتعرفوا ديال او تيغال ام سي كاري. اش قال لك؟ ودي لو فوتون ما عندوش ماس ولكن عنده كونتيتي دو موفمون. كيف يعقل هذا؟ لو فوتون عنده اون انرجي ايكيفالونت اون سيغتان ماس. متفقين؟ دونك هنايا او 1 وعنده بي 1 وعندي هنا ان الكترون سوبوزي اون روبو عنده E2 P2. ولكن ليكزارسيس اللي نتريتي معكم انا اللي زعما ليكزومبل ناخذوا الكترون ريلاتيفيست، يعني الالكترون كيتحرك بواحد لا فيتاس بروش د لا فيتاس ديال اللوميير ولا اكثر من 10% بلا فيتاس ديال اللوميير باش نقدروا نعتبروه ريلاتيفيست. بيان. دونك هاد لو فوتون هذا اللي غيجي غادي يضرب هاد الالكترون، غادي يمشي هاد لو فوتون جاي في هاد لا ديريكسيون غيطلع للفوق suivant شنو؟ suivant une direction par rapport le sens اللي كان جاي فيه وغنسميوها في. وهاد الالكترون غادي ديفوزا selon un angle غنسميوه بسي. حنا اللي كيهمنا في الفيلم ديالنا كامل هو هاد في. جو لو دي اي جو لو ريبيت، في كتهمنا بزاف. علاش؟ حيت هو لونغل دو ديفوزيون. حنا شنو لاحظنا ملي كان ايغاديو واحد لا بلاك مانس
بان فوتون ولا ان فيسو دو فوتون دي رايون اكس كيطرا، هاد لا لونغور دوند ديالهم كتبدل. حنا بغينا نعرفوها علاش كتبدل، وهذا هو بريفمون ليفي كومبتون. انا نعطيكم اون ايلوستراسيون من بعد ندوزو لا ديمونستراسيون ديال لا ريلاسيون دو كومبتون. دونك هاد ليلوستراسيون اللي عندي غادي نحاول ما امكن نبدل لي فارياسيون ديال لونغل في باش هكا تفهموا مزيان ليشونج انرجيتيك. هذه اول حاجه. ثاني حاجه باين بارامتر كيتعلق التغير ديال لا لونغور دوند كومبتون لا ديال لا لونغور دوند ديال لي رايون اكس اللي جايين متفقين. دونك الا خدينا انرجي ديال 621 كيف كيلو الكترون فولت متفقين. ناخذ هاد في مثلا شي اونغل اللي صغير بزاف متفقين. مثلا الا خديتها 1 دوغري تيوريكمون الا خديتها زيرو في نظركم شنو غادي يطرا؟ لونغل دو ديفيزيون زيرو، يعني هاد لونغل زيرو، يعني لو فوتون انسيدون ديالي ما غيديفياش غيبقى غادي، يعني هاد الالكترون راه بحال ما يتحركش من بلاصتو متفقين. شوفوا ليلوستراسيون شنو غادي يوقع. ها لو فوتون ديالي جاي اون فوا غيضرب هنا الالكترون، اش غادي يطرا الالكترون؟ ها هو تيبان لكم واحد شويه تيكحاز، كيبان لينا الالكترون ديالنا شنو كيطرالو كيكحاز شويه بشويه شويه بشويه. دونك لا فيتاس ديالو كيف دايره صغيره. ملي كنقول لا فيتاس صغيره كنقولوا لينيرجي سينيتيك صغيره، يعني هاد لو فوتون اللي داز من هنا ما ذوقش هاد صديقنا بزاف ديال الانرجي، عطاه غير يشم الريحه ومشى فحالو. ناخذ ان اوتر كا اللي تكون فيه هاد لونغل دو ديفوزيون ديال لو فوتون انسيدون هو 90 درجه، يعني هاد في قد هكا. لاحظوا شنو غادي يطرا. لو فوتون ديالي ملي غادي يجي لاحظتوا قبل انا الالكترون مشى ثقيل، دابا ما مشاش ثقيل، دابا لا فيتاس ديالو تزادت، يعني الانرجي كبرت. دونك ملي كنكبر لونغل دانسيدونس دو ديفوزيون كيكبر ليا الانرجي سينيتيك ديال لو فوتون ديفوزي متفقين. ندوزو لو كا اكستريم، بمعنى ان هاد لو فوتون بلاص ما يكمل ولا يدوز للفوق يرجع بلاصتو تقريبا، ونشوفوا الانرجي سينيتيك كيفاش غادي تكون. الا خديت 175 دوغري تقريبا اللي هو هاد لو كا، كنلاحظ بلي لونغل دو ديفيزيون ديال لونغ لومينوز اللي داخله اللي هي ا كبير بزاف. الوغ غيطرى لهاد الالكترون ما غيديفياش بزاف على لا ديريكسيون ديال هذا، يعني بحال غادي يضربو غيمشي معاه في لا ميم ديريكسيون. هاد الالكترون غيكمل لا ديريكسيون ديال الفوتون اللي كان جاي في الاول، ولكن هذا غيضرب ويرجع في حاله متفقين. وحنا نشوفوها في لي ريلاسيون، عقلوا مزيان غير على هاد الشيماتيزاسيون باردون باش ملي نكون كنشرح في لي ريلاسيون تفهموني مزيان. دونك هنا نديرو ديبار، نلاحظوا بلي الفوتون اللي هو لو رايون اكس غادي يضرب ليا الالكترون غيكمل والفوتون يرجع بحالو متفقين بيان. دونك نشوفوها اخر مره، يضرب هنا دونك ابريم غيرجع والالكترون غيكمل الطريق ديالو. دونك نديرو اون شيماتيزاسيون لداكشي اللي هضرنا عليه قبيله. قلنا بلي الفوتون جاي عنده او1 بي 1، الالكترون عنده او2 بي 2. الانرجي ديال لو فوتون غادي تبدل بيان سور لانه غيذوق شويه من الانرجي ديالو، يعني تولي عنده او بريم 1 بي بريم 1، وغتولي عنده او بريم 2 بي بريم 2 بالنسبه للالكترون ديفوزي حتى هو مزيان. دونك هنايا عندنا دو برينسيپ، وراه نورمالمون كاين 3 ديال لي برينسيپ، كاين بزاف كاع اش من 3. كاين لا كونسيرفاسيون ديال لا شارج كدا، ولكن لي لوا دو كونسيرفاسيون اللي غتعتمدوا عليهم S1 S2 S3 S4 وفي توت لا فيزيك تقريبا هما لي لوا دو كونسيرفاسيون ديال الانرجي، ديال لا كونتيتي دو موفمون وديال لو مومون سينيتيك. لو مومون سينيتيك سو كونسيرف دائما، هادي كتنساوها. بي اللي هي لا كونتيتي دو موفمون حتى هي كتكونسيرفا، والانرجي كتكونسيرفا. ملي كنقولوا كتكونسيرفا بمعنى ان هاد او1 بلس او2 خاصها تكون كتساوي او بريم 1 بلس او بريم 2، ليطا انيسيال مع ليطا فينال ديالي متفقين. و P1 بلس P2 خاصها تكون كتساوي P بريم 1 بلس P بريم 2، لان كل حتى حاجه ما كتضيع. هاد الانرجي ديال هادو بجوج غتفرق على هادشي، ولا كونتيتي دو موفمون ديال هادو خاصها تفرق حتى هي على هادو بجوج. اجيو نديرو دابا اون ديمونستراسيون ديال لا ريلاسيون ديال كومبتون. الوغ الانرجي اللي هضرت عليها E1 هي H nu كتيكال HC سور لامدا. الانرجي E2 يعني الانرجي ديال الالكترون باردون او روبو، يعني افون لو شوك، هي E est égal à mc au carré. هنا عندي une remarque. L'énergie relativiste d'une particule relativiste c'est gamma mc carré, avec gamma هو le facteur ديال لورنز اللي هو 1 على لا racine ديال 1 moins v carré sur c carré. علاش هنايا كتساوي mc carré وهنا كتساوي
غاما ام سي كاري. يعني بحال شنو اعتبرنا هنا؟ اعتبرنا بلي غاما شحال كتساوي واحد. افيكتيفمون غاما كتساوي واحد لان لا فيتاس ديال الالكترون نول. الا كانت في كتساوي زيرو في هذا الفاكتور، صفر على سي هو صفر، واحد ناقص صفر هي صفر، جذر صفر جذر واحد هو واحد. دونك غاما كتساوي اوتوماتيكمون واحد. هذا الشيء علاش مشات ليا غاما من هنايا. دونك في ليطا انيسيال عندي ان فوتون دو كونتيتي دو موفمون بي كتساوي اش سور لامدا. هذه هي لا غولاسيون ديال لويس دو برويل. انا لا كونتيتي دو موفمون هي لا كونستانت بلاك مقسومه على لونغور دوند. وبالنسبه للالكترون عنده اون كونتيتي دو موفمون زيرو، مازال ما تحركش مسكين. بالنسبه لليطا فينال، لو فوتون تولي عنده اون كونتيتي دو موفمون بي بريم 1 اللي هي اش سور لامدا بريم. وهاد لامدا بريم هي اللي كتهمني، هي لونغور دوند اللي خارجه وهي اللي كتهمني في لا ميزور. الالكترون عنده اون كونتيتي دو موفمون بي دو بريم اللي هي غاما ام في. متفقين بيان؟ دونك في الاول كانت في الاول يعني مازال الالكترون ما تحركش من بلاصتو، ولا الانرجي حنا انونسيناها. دابا الا هضرنا على لا كونسيرفاسيون ديال الانرجي، غادي نقول بلي E1 بلس E2 كتساوي E بريم 1 بلس E بريم 2. يعني HC سور لامدا بلس MC كاري كتساوي HC سور لامدا بريم بلس غاما MC كاري. هاد H نو اللي هي HC سور لامدا ناخدوها هنا H نو. دونك H نو بلس MC كاري ها هي ايغال H نو بريم. هي كانت هنا ديك H نو بريم جبناها لهنايا. علاش؟ باش نخليو هاد لو تيرم في التقار بوحديتو، باش تبان ليا واحد لا ديفيرونس ما بين هاد لي دو فريكونس نو و نو بريم. متفقين؟ ولا كونسيرفاسيون ديال لا كونتيتي دو موفمون اش كتقول لي بلي بي 1 بلس بي 2 كتساوي بي بريم 1 بلس بي بريم 2. دابا الا درنا اون سامبل بروجيكسيون على لي زاكس ديالي، عندي ان اكس اكس وغنحاولوا نبينوه هنايا في هاد لو سيما اللي عندي بحال هكذا. وغادي نشوف غنقول عندي بي 1 الا بغيت نشيماتيزيها باش تبان لكم مزيان شنو هي بي 1. غنحاولوا نديروها بحال هكذا. ناخذوا هاد لو تري هكذا. مثلا بي 1 هي لا كونتيتي دو موفمون ديال لو فوتون، يعني هي اللي داخله هنا. دونك الا درت اون بروجيكسيون على لاكس ديال لي زيكس غتبقى ليا بي 1 هي اش سور لامدا. و او 1 ما نحتاجش ندير البروجيكسيون ديالها حيت هاد بي سي فيكتور. بي كتساوي اش سور لامدا، هذا فيكتور وهذا راه سكالير. دونك لا بروجيكسيون كنديروها غير في لي فيكتور. دونك الا خديت هاد لو فيكتور هذا، دونك الا مشيت درت لا بروجيكسيون على اكس هي بي 1 نحيدها. ولا درت لا بروجيكسيون على لاكس ديال لي زيكغيك هكذا عاوتاني غنلقاها بيربونديكولار على لاكس ديال لي زيكغيك، يعني بي اي شحال كتساوي زيرو. حنا تهنينا منها. دابا ندوزو لهادي. لاحظوا هادي عندها اون كومبوزونت، هادي اللي كتشوفوا هنا اللي هي بي بريم 1 عندها اون كومبوزونت سويفون اكس وعندها اون كومبوزونت سويفون يغريك. بيان. دونك لا كومبوزونت سويفون اكس هي بي اكس هي بي بريم 1 ديالها نيت اللي هي اش سور لامدا بريم، ولكن لا كومبوزونت ديالها سور يغريك شحال كتساوي زيرو. غير المشكل هنا هاد بي بريم اكس بي بريم 1 ولا بي 1 بريم اكس هي شنو؟ هي بي بريم 1 كوسينوس هاد لونغل هذا. حنا كنهضروا على هذه اللي ماركي انا بلو روج. وهذه شنو هي؟ الا خدينا هذا المثلث هذا المثلث اللي كيتكون من النقطه الصفراء والنقطه الزرقاء وهذا الكورسور هذا غنلقى باللي هاد لا كومبوزونت كتساوي هذه مضروبه في كوسينوس فين نقدروا نشوفوا هذه بطبيعه الحال نقدروا نشوفوها هنا. فوالا ها هي اش نو بريم قلنا بي 2 دونك سي اش نو بريم. ها هي كوسينوس في درنا لا بروجيكسيون. والاخرى غادي تكون كوسينوس بسي، غير غيكون نورمالمون ان سين موا. ولا هنا ما يقدرش يكون، هنا با لا بين باش يكون. متفقين؟ دو ميم مانيير غنمشيو نديرو لا بروجيكسيون سويفون او يغريك. اش غادي غنلقى اش نو سينوس في كتساوي ام سي في. هاد غاما ام سي في منين جاتني ديك سي عقلوا على ان اش سور لامدا، وكاينه علاقه ديما ما بين نو وما بين لامدا. متفقين؟ دونك نعوض بها هنايا ساهله. الا خديت دابا هادي او كاري، هادشي اللي كيهمني دابا. هاد لي غولاسيون بامكانكم تجبدوهم بون سامبل بروجيكسيون. الا خديت هادي ورفعتها او كاري، علاش بغيت نرفعها او كاري؟ غير باش ندير لانفونتير ديال لا غولاسيون ديال الريلاتيفيتي. متفقين؟ دونك الا رفعت هادي او كاري غتولي عندي ام كاري سي 4 بلس اش نو كاري بلس اش نو بريم او كاري الى اخره. لا فورمول كتشوفوها با لا بين باش نعاود نقولها. ولكن غير هنا شنو داروا؟ راه الا رفعت هادي او كاري تولي عندك متطابقه فيها 3.
متطابقه فيها ثلاثه بامكانك تحلها باللي بغيتي، سواء تعتبر ا بلس بي لو تو او كاري، تعتبر هذه هي ا، وتعتبر بي هي اش نو موان اش نو او كاري، غتخرج لك متطابقه في قلب متطابقه تنشرها وغادي تجي ساهله. متفقين؟